هذه تيمقاد بكري كانت بطحه كبيرة. هنايا كنا نتلاقاو، هاي البطحه تاعنا هنا وين نجو نديرو المشاكل تاعنا اللي بغوا نحلوهم. هنا كان l'usine، ها من ال cheminée تاع l'usine، وانا كنت حل حانوت من الجهة بلعوه لي. على كل حال راك ذاك ال portail اللي غادا راك شايفو، فما كان دار شرع، كنا نجو فما كي يكون عندنا مشاكل كبار نروحو هنايا. المهم تيمقاد هذه بطحه الاولى كاع، منها جاو البطحات الاخرين.